بعنوان الأصدقاء سأفتتح به كعضو صداقة للجميع. كلمة تمتد جلالا ووقارا، وأهل كالمحاريب اخضرارا، اختصار الحب في أحداقهم كلما أخفوه زادوه انتشارا. هكذا أحضرهم برق على ظهره فاندلعوا فيه احمرارا، هكذا انسلوا من الغيم لكي يورقوا في مجازا واستعارا. دخلوا باب النبوءات ومن حينها والحدس يشتد انهمارا، هم مواقيت الحروف ابتكروا فكرة الأسماء خاضوها انفجارا. وهم الماضي هم الآتي، وهم كل ما يخفى وما لا يتوارى، ملأوا كل الزوايا ومضة واخترعوا منها النهارا، وأقاموا في المفازات هدى ليضيئوا أبدا درب الحيارى. أيما قلت انتهى القول بهم أو تكهنت أحال البرد نارا. يسمع الرعد خطى أشواقهم ويذوبون مدارا فمدارا، مطمئنون إلى الريح فمذ أو قدتهم نجمة صاروا مزارا. مساء الخير. طبعا الأمسية هذه حقيقة غير شكل، لأن آخر أمسية سنة 2009 كنت موجودة هون، وبهذه الأمسية تحديدا تعرفت بيها على شاعر عزيز كثير، صديق مقرب كثير، ورحل عن عالمنا فجأة. وإلى يومنا هذا يعني الفجأة اللي رحل بيها إلى الآن ترك بقلبي حسرة. فهاليوم وبوجود أهله شرفتونا بوجودكم، هاي أول مرة أنا أتكلم عليه وأول قصيدة، لو مهما قلت أنا ما راح أقدر أوفي ولو جزء من حقه، لأن النظرة اللي كان ينظر لي بيها والمعرفة اللي اعطاني إياها والشيء اللي علمني يعني على مستوى آخر، على مستوى البصيرة وليس البصر. فأول قصيدة حتكون مهداة إلى جون عصفور. كيف يمكن أن تكون النهاية بداية وطريقا للأغنيات وللغياب حضور التفاصيل الناقصة في عبثية الأحرف التي إذا ما اجتمعت تفتحت بمعجزة الخيال صورة، ومن سحر اللعبة المكنون بغامض الشكل لأحرف خرساء تناثرت كالحصى على قارعة الكلمات ليلد العالم تجديجيا من الهذيان معا، وبنشوة الفاتح رصت جمل بحيادية لتبني من القصيدة بيتا وسكنا. وعلمني بنقاء البصيرة، وعلمني بنقاء البصيرة كيف يمكن أن أقرب حرفا من حرف فأسمع صوت المطر، وأجمع خيوط العناكب من فوق الشجر، وكل خيط من خيوطها يرن كالوتر، أطرزها بإبرة الأبدية في سماء الكون إلى أن يأذن القدر. هل أسميك النهاية
هل أسميك النهاية؟ سأسميك بداية المطالع بأبواب القصيدة. I can hear you breathing. من أقرال القصيدة كان ياخذ وقت طويل حتى يستوعب اللي أنا أقوله، فأسمع أسمع النفس مالته بالتليفون أنزم بعدين. إذا كانت القصيدة منيحة كملي عيديها، إذا ما كانت منيحة رأساً يقول abrupt يعني ما تنفع. I can hear you breathing. I trust that inevitability of knowing you, forgetting you is a futile. If I would try, I would only fail. It moves me to smell in the internet corner of the perfume of memory and silence, like the image of the moon dancing against the water. The water is a medium, just like the language, that can put the fish on the roof. You were so quiet after. We both drone in a long moment of silence that I heard your voice coming from far saying, it is abrupt. غربة. هو من اختار عزلته وامتهن الصمت ليبني من ألواح أعوامه مركبا يأخذه لقباب الذكريات. هو من أراد تتبع وهم ذلك الخيط المليء برماد سحري لأزمنة أخرى لعله يوصله لسواحل مدن قلبه المسروقة كي يهرب من سادية الحاضر. هو من أفرغ الرحيل ما بداخله ليفصل هشيم الجسد عن صلصاله كنقطة معزولة في سديم المحال. كيف يمكن أن لا يكون للإنسان مكانا يذهب إليه يفتعل منفاه ويدمن الخيال؟ هو كالقوس انحنى على نفسه يشدها إلى أرض كان يظن أنها تعرفه فيها الرمال. وتحت جنح الحنين ظل بلا انطلاق مكبلا بالأغلال يصطاد أشتات اللغة ليبني من توأم الثنائيات قوافي هزلية من سيرته الذاتية. كيف يمكن أن يرمم حاضره المهجور من عبادة الأمس من لحظة مرت عليه عابثة؟ كيف يمكن تخطي فواصل الزمن واسترجاع النهاية لتكون حكايته صورة لتكون حكايته صوره كناياته استعاراته سردية بإسهاب كالبداية؟ مساء الخير جميعا. سأبدأ بقصيدة الغزل الثور. ممكن يتساءل الإنسان كيف غزل وكيف ثور، نشوف إذا ممكن تزبط هالإقصان. غجرية العينين، غجرية العينين ساهية تلهو بعمر راح ينهار، رحلت إلى قلبي تمزقه وثنية معبودها النار. وثنية مجنونة وغريبة أبدا ترحالها في الكون أشعار، تزهو
بورد الحب أرقه في صوتها المبحوح جيتار. خمرية الخدين لونها قمر ربيعي ودوار. هامت تموج بخصرها دلعا لكأنها سلك وتيار. مسحورة باللحم جن به ليل وسوسنة وأوتار. وثنية بوذية خرجت من معبد الصحراء تحتار. عانقتها فتبسمت نغما وبكت فذاك الدمع مدرار. سألتها مسحورة سجنت أم أنها التاريخ موار؟ أم أنها كنز الملوك سجى ذهب وإلماس وأحجار؟ ضحكت بكت هددتها فنمت في رقة الأسرار. أسرار اقرأ علي قصائدي فأنا من منبت الأرياح. إعصار عربية عشاقها رحلوا عشاقها مجدي مجد. وثوار أرض غزاها الروم ما برحوا وفوارسي في الدار ما داروا. عربية سمراء حاقدة عربية سمراء حاقدة في قلبها الآهات والثار. عربية قالت فلسطين دمي ومواعد الساحات والدار. إن كنت ترغب في هواي منى وترومني للحب أثمار فامسح دموعي أعطني وطنا ولك الهوى تلهو وتختار. ما يوم أنصفني هنا رجل قتلوا صبايا الغض يا عار وأدوه في أيلول. ما رحموا أمي وما في الموت إيثار داوي جروحي. أعطني شرفا بالسيف ينمو الحب والغار. يا عربيا أنت من بلدي في راحتيك تعيش أقدار. خذني إلى ما شئت طائعة أهواك منحطين تذكار. أهواك في اليرموك مؤتزرا بالسيف أم بالرمح هدار. خذني إلى الأسوار أحرسها في مقلتي تلوح أسوار. خذني إلى حيفا إلى مدن في قلبها التاريخ بحار. خزني وشعر المهر تعرفه سيناء والجولان أسعار. تسافرين ببالي يونع الورد وأنت للورد حلم الورد والوعد. عيناك جن ظلام الليل من هدب قد آنس الليل لما أرق السهد. لبست حلم العذارى فانتشى زمن في سكرة الكون طاب الحب والمجد. غدا إذا الحلم غال في ترنحه تناثر الصبح وجدا شفه الوجد. أنا وأنت كناريان من نغم وحول عنق الدنا فليكتب الخلد. ربيعك الشعر فلتزهر قصائدنا حبا يموج على أنغامه قد. وقدك السيف في الإعصار أشهره غدا
كعيني كيف الآفاق أمتد مري علي فراشات ملونة مري على النحل طاب الزهر والشهد وأنت في الريح آه الناي موجعة وأنت جرح الهوى مذ جرح الورد لا تغضبي لا تغضبي فالوريدات التي زبلت في عنفوان الشدى قد ضمها العقد حبوتك العمر فالأيام أغمرها كما السيوف يغطي عريها الغمد تسافرين وقلبي زورق ولع يلاطم الموج والأرياح ترتد شراعه الشعر قال البحر منزرع في مقلتيك ومنك الجزر والمد أنينه الوجع الممزوج أغنية أو لو تأمرين أنينه الوجع الممزوج أغنية وماؤه الطهر دمع ضمه خد لو تأمرين ينابيعي معتقة أو تغضبين فأنت السد والصد قولي بلى أشعل الدنيا سنا فأنا في راحتيك هنا أرجوحتي زند كل الأناشيد في إنشادك اختصر بانت سعاد أو اختالت هنا هند ما للصبابات والرومي منك فما غنت وحيد ولا هامت به دعدو أخشى عليك أخشى عليك من الأزهار غيرتها أن يقتل العطر لما يزهر الحقد حببتك الطفل والرايات في وطني حببتك الله والصوفي إذ يجدو حببتك الأم ينبوعا وأجنحة تنأى تطير وفي أحضانها المهد حببتك الأرض حببتك الأرض شكرا شكرا حببتك الأرض سر الأرض سنبلة منها الوفاء وبعض السر لا يبدو حببتك الشعر ذاك السيف أحمله حلم البطولة مذ غنت به نجد يا راعي المجد يا راعي المجد قلت المجد قافية وللشهامات مع فوح الذرى ود غنينا غنينا يا أقحوانات المدى زمنا يا خيزران الهوى ما الميس ما الميد أنا زرعوني حروفا فوق دالية أسقي الوجود كما لا يسكر النهد قصيدة تلهب الأوطان من شغف كما يقصف أصوات الدنا رعد أبياتها لهب يقتات من غضب كالريح إن عصفت تقوى وتشتد